نعربش الزباين ونجرب نلم مصاري لجمعية اطفال مرضى سرطان الاطفال بلبنان. Saint Jude. Saint Jude Children Cancer Center. So عم نعمل event وعم نجرب نلم مصاري من اصحابنا وقرايبينا ومن شركات، والتبرعات بتصير دغري مباشرة لل Saint Jude. نحن بس نكون عم نعمل event وعم نجيب ناس على ال page، على ال Facebook page تبعنا وعلى ال web page تبعنا يلي هي www.hikeofhope.com. ما فيني ولا بالعربي. So رح نمرقها بال screen. نمرقها. رح نمرقها بال screen لتعرفوا. على الفيسبوك، وعلى الفيسبوك كمان Hike of Hope. خليني بس اوضح لمشاهدينا الكرام انه ال OTV قررت بشخص رئيس مجلس الادارة مستر روي الهاشمي انه تكون شريكه بهيدي الحملة، اذا بدك بهيدي الحملة الانسانية. ست شباب لبنانية عم كتغطيه اعلامية اكيد. طلعتوا بيوم جديد، طلعتوا عم تطلعوا هلا بلول، وطلعتوا ورح تطلعوا بنشرات الطقس. نشرات الطقس رح تواكبكم كل الوقت، تحكي عن الحرارة بجبل كليمنجارو، الحرارة اللي انتم فيها انتم عم تعرفوا على الجبل. مضبوط. الحرارة انتم رح تنتقلوا من حرارة 35 درجه مع رطوبة وشوب. مع رطوبة وشوب، من 35 درجه ل minus 20، لناقص 20 بظرف 6 ايام. مضبوط. عن جد كثير حبيناكم. بعرف انه ما رح تعيشوا من بعد هيدي الحملة. 6 ايام ما بنتحمم. ايه؟ وهو بخبرك وما رح تتحمموا؟ ما في حمام، ما في مي. طيب خلي جان يخبرنا شوي. جان صاحبي من زمان by the way، هو اصلا ما بيتحمم، so عادي. هم متكلين علينا. اذا انت اصلا ما بتتحمم، so ما عندك، ما تغير عليك. Okay. عادي. 6 سنين ما في. لا لا. لا ولا. ولا حتى هو بالعيد راس السنة. ومي كمان ما في، مي من السقاية. في على بعضه. لا، مثل ما قال بسام انه رح نبلش من حرارة كثير رطوبة و35 درجه لل minus 20 حتى 25، والصعوبة الاكثر شيء رح تكون هي نقص الاكسجين. قد ايه بدكم وقت لتقطعوا من اسفل الجبل لاعلى قمة؟ 5 ايام. 5 ايام، ورح تشوفوا العلم اللبناني على القمه؟ اكيد. ورح تبعثوا لنا صور؟ اكيد. وكيف لحد هلا عم تعملوا تجاوب مع الحملة تبعيتكم؟ يعني في تجاوب على ال fundraising، على جمع التبرعات؟ تجاوب والعالم حمسه، بس بدها بدها دعم. Okay. بدها شو المبلغ المطلوب؟ تقريبا يعني شو نحن ال target تبعكم؟ حاطين يعني سقف 800,000 دولار عليهم تقريبا، لانه اذا كل واحد يعرف شخص يعني تعرف يعني انت اكيد مش تحت اكيد تحت ال 4 دولار. ايه ايه. من 4 ل 6 دولار قد ما بدك. انا رح حل وسط 5 دولار. انت كثير عند الدخان. خلينا ندخل. هلا انا عرفت انه انتم كمان غير الشركة كمان، انه من ورا هالقصة كثير ابطال كثير بتسدوا بنات، هيك كمان حبيت كيف لانه برا ال Hike of Hope ما هيك؟ ماشي الحال. ماشي الحال، وعم تعرفوا شركة واحسان وشد بنات. لا كثير عم يقولوا عنكم ابطال وهيك على. وبعدين وين الحلو اكثر واحد شفت بنات اللي بيموت بالحمل كثير، هي كثير كثير صارت شهيد شهيد. ايه ايه كثير. انت اذا قلت جان كثير قوي كثير هيك. هلا بدي اقول لك شغله جان وبسام، انتم حبيبات قلبنا، نحن كثير قررنا نواكبكم ونغطيكم اعلاميا. الله يقويكم. كل حظ، الله يقويكم. بتمنى لكم كل حظ. اول شيء بالمهمه الانسانية اللي عم تعملوها، يعني كحكي هذا بدي اقوله هشام، بهالعمل الانساني اللي عم يعملوه بدن اكبر زقفه. مضبوط. اول شيء بهالعمل الانساني اللي انتم عم تعملوه بتمنى لكم اول شيء حظ انه تقدروا عن جد تعرفوا على الجبل ب5 ايام، تنجحوا بمهمتكم. هيدا كثير مهمة. وثاني كمان شغله مهمة، بتمنى انه تقدروا تجمعوا المبلغ المطلوب اللي انتم حاطينه target لمهمتكم بظرف من هلا لاي تاريخ عددكم؟ هي open القصة، بنبلش ب 26 اب ل 5 ل 3 سبتمبر. 26 اب ل 3 ايلول هي مدة الحملة. Okay. ابتداء من اليوم بيقدروا يبلشوا وبضل مفتوحة الحملة لقد ما بدهم يعني. ان شاء الله بتنجحوا بمهمتكم الانسانية، وال OTV موجودة دائما لتدعمكم وتغطيكم اعلاميا بكل مهمتكم بكل البرامج. مشوار كثير هين. والله يشفي الجميع كمان، كمان الله يشفي كل الاطفال اللي مصابين. كل الاطفال. Okay، بدي اشكركم، thank you لحضوركم اليوم، thank you لحضوركم، ودائما بدكم اهلا وسهلا فيكم بكل حلقاتنا. خليني اخذ.